اليوم نشوفك متواجد بمباراة الزوراء، على مود ايوب لو على مود الزوراء؟ على مود الزوراء، على مود ايوب، اي والله. زين، بخصوص المنتخب الوطني، يعني ما نريد نعيد الحديث انه ابو حالوب يستحق افضل مدافعين الدوري العام، افضل مدافع بالدوري، اكيد اكو سر بالموضوع. شنو السر بهالموضوع؟ والله ما اعرف، انت المفروض توجه لهم السؤال يعني. اوجه السؤال؟ الكل، الاتحاد، الناس المسؤولين. احسن لاعب بالدوري العام والسنة ما يستدعي المنتخب الوطني، فهذا علامة استفهام. يعني علامة استفهام من قبل منو؟ على محمد عبد الكادر الزهر؟ التدريبي اذا كان هو السبب، واذا كان الاتحاد العراقي. الحل شنو؟ تبقى هيك؟ يعني بعد يم الله، نتمنى الموفقيه ان شاء الله للجميع. اليوم نشوفك متواجد بمباراة الزوراء، على مود ايوب لو على مود الزوراء؟ على مود الزوراء، على مود ايوب، اي والله. زين، بخصوص المنتخب الوطني، يعني ما نريد نعيد الحديث انه ابو حالوب يستحق افضل مدافعين الدوري العام، افضل مدافع بالدوري، اكيد اكو سر بالموضوع. شنو السر بهالموضوع؟ والله ما اعرف، انت المفروض توجه لهم السؤال يعني. اوجه السؤال؟ الكل، الاتحاد، الناس المسؤولين. احسن لاعب بالدوري العام والسنة ما يستدعي المنتخب الوطني، فهذا علامة استفهام. يعني علامة استفهام من قبل منو؟ على محمد عبد الكادر الزهر؟ التدريبي اذا كان هو السبب، واذا كان الاتحاد العراقي. الحل شنو؟ تبقى هيك؟ يعني بعد يم الله، نتمنى الموفقيه ان شاء الله للجميع. اليوم نشوفك متواجد بمباراة الزوراء، على مود ايوب لو على مود الزوراء؟ على مود الزوراء، على مود ايوب، اي والله. زين، بخصوص المنتخب الوطني، يعني ما نريد نعيد الحديث انه ابو حالوب يستحق افضل مدافعين الدوري العام، افضل مدافع بالدوري، اكيد اكو سر بالموضوع. شنو السر بهالموضوع؟ والله ما اعرف، انت المفروض توجه لهم السؤال يعني. اوجه السؤال؟ الكل، الاتحاد، الناس المسؤولين. احسن لاعب بالدوري العام والسنة ما يستدعي المنتخب الوطني، فهذا علامة استفهام. يعني علامة استفهام من قبل منو؟ على محمد عبد الكادر الزهر؟ التدريبي اذا كان هو السبب، واذا كان الاتحاد العراقي. الحل شنو؟ تبقى هيك؟ يعني بعد يم الله، نتمنى الموفقيه ان شاء الله للجميع. اليوم نشوفك متواجد بمباراة الزوراء، على مود ايوب لو على مود الزوراء؟ على مود الزوراء، على مود ايوب، اي والله. زين، بخصوص المنتخب الوطني، يعني ما نريد نعيد الحديث انه ابو حالوب يستحق افضل مدافعين الدوري العام، افضل مدافع بالدوري، اكيد اكو سر بالموضوع. شنو السر بهالموضوع؟ والله ما اعرف، انت المفروض توجه لهم السؤال يعني. اوجه السؤال؟ الكل، الاتحاد، الناس المسؤولين. احسن لاعب بالدوري العام والسنة ما يستدعي المنتخب الوطني، فهذا علامة استفهام. يعني علامة استفهام من قبل منو؟ على محمد عبد الكادر الزهر؟ التدريبي اذا كان هو السبب، واذا كان الاتحاد العراقي. الحل شنو؟ تبقى هيك؟ يعني بعد يم الله، نتمنى الموفقيه ان شاء الله للجميع. اليوم نشوفك متواجد بمباراة الزوراء، على مود ايوب لو على مود الزوراء؟ على مود الزوراء، على مود ايوب، اي والله. زين، بخصوص المنتخب الوطني، يعني ما نريد نعيد الحديث انه ابو حالوب يستحق افضل مدافعين الدوري العام، افضل مدافع.